السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم واحد الفكرة ثالثة نسيت ما قلتها لكمش فاش كنت كنخيط لكم هاد الخماره ديال العجينة. عندها واحد الاستعمال ثالث اللي هو الرايب البنات، كيخلي لكم الرايب يروب لكم بطريقة سريعة وبزاف. هنايا البنات راني استعملته هنا، ولاني نسيت ما صورت فاش كان مازال جاري حتى راب ليا الرايب وبغيت نحلو، عاد تفكرت ندير لكم فيديو باش تشوفوا النتيجة دغيا. يا البنات كيروب وكيجي على هاد النتيجة. درتو غير في هاد السوبيره ديال البلاستيك، ما درت له لا ما طايب لا والو. النتيجة البنات نتوما كتشوفوه دغيا راب ليا. وبالنسبة للبنات اللي عندهم المنطقة باردة بزاف يديروه في شي طنجره ويزيدوا الماء السخون ويديروه في هاد الخماره هادي ولا المكب ديال العجينة، راها البنات دغيا كيروب لكم. يعني هاد الفكرة، وحتى المنظر في الكوزينة، حيت معروف كنديروا الرايب وخصنا نغطيوه بالكاشه ولا شي حاجة سخونة، هذه كتهنيكم من داك المنظر اللي ما زوينش الصراحة. هنا غير كديريه وتطرفيه فوق ال potager ولا شي طبله عندك في الكوزينة، والمنظر ديالو كيجي زوين يا سلام. والرايب البنات راه كيطلع زوين ودغيا كيروب بطريقة زوينة، ودغيا الصراحة كيروب. هنايا البنات راني شاركت معكم هاد الفكرة، والفيديو اللي بغات الطريقة ديال الخياطة ديالو غنخليه لكم هنا في الفوق في واحد الكتابة، اولا غنخليه لكم في صندوق الوصف. المهم اللي طلبات لهاد الكتابة الفوق تبرك عليها، ولا اللي بغات صندوق الوصف راني غنخلي لها ال lien. هي البنات كتجي زوينة والصراحة كتنفع في اي حاجة، الا كما قلت لكم تديو شي حاجة سخونة فيها، لا العجينة لا للرايب، وممكن تاخذوه كمشروع البنات، راه مربح الصراحة كمشروع. راه une fois غير يعرفوك الجيران ولا شي وحدين والطريقة ديال الاستعمال ديالهم ديالها تفهمي لهم زعما هيا باش كدار العجينة والهادي والهادي، راه الصراحة غيتمشى كمشروع زوين. كنتمنى البنات هذا الفيديو يفيدكم، واخا فيديو قصير بارطاجيوها البنات وخليوا لي شي تعليق زوين، وشكرا لكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.